السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير، وحشتوني كتير. النهاردة بقى هنعمل مع بعض العزيزية الدمياطي بطريقة سهلة وبسيطة جدا، ومكوناتها موجودة عندنا في كل بيت. مش هتاخد منك لا وقت ولا مجهود، حالة كده سهل وسريع. يلا بينا نسمي الله ونبدأ الفيديو بتاعنا ونشوف احنا هنعملها ازاي. اول حاجة عندي هنا كيلو من اللبن، هنزل عليه بنص كيلو من المكرونة الاسباجيتي. انا الكمية اللي انا هعملها دي هتعمل عندي صينيتين، مش هتعمل صينية واحدة. عايزة تقللي الكمية دي حاجة ترجع لك انتي. هننزل بالمكرونة كده في اللبن ونقلبها كويس، ونحطها بقى على نار تكون متوسطة. بس اهم حاجة تكون ايدينا فيها في التقليب على طول، نقلب فيها على طول، عشان مش عايزة المكرونة تلزق منك في الحلة. المكرونة لو لزقت منك في الحلة هتشيط، وهيبقى لها ريحة وطعم في العزيزية، فمش هيبقى لطيف يعني. طبعا على نار متوسطة ونقلبها باستمرار. بعد كده ما خدت حوالي 10 دقايق كده على النار، هنزل بمعلقة كبيرة كده عندي من القشطة، بتدي تيست حلو جدا للعزيزية. لو مش متوفرة عندك مفيش اي مشكلة. بعد كده طبعا المكرونة كده عندي انا اتأكدت تماما انها استوت، مستوية 100%. الخطوة دي مهمة جدا، لازم أن تكون مستوية عشان لما تضربها في الكبة او في الخلاط ما تعملش معاكي كتل، ما يبقاش فيها كتل. هنشيلها بقى نضربها في الخلاط لحد ما يبقى قوامها كريمي كده زي ما احنا شايفين كده بالشكل كده. كده انا ضربتها في الخلاط، شايفين قوامها كريمي جدا وحلو قوي. اول خطوة عندي بقى هعملها بعد كده، هنزل بمعلقة كبيرة من السمنة. المعلقة اللي معايا دي صغيرة، هنزل كده احط معلقة كبيرة من السمنة. عندك زبدة ماشي، عندك سمنة بلدي ماشي، الموجود عندك هتحطيه. نديها تقليبة كده. طبعا برضو احنا حاطين الحلة على نار هادية جدا. هنزل بعد كده بمعلقتين كبار من جوز الهند، وهنقلبه. وبعد كده يا حبايبي هضيف السكر. والتحلية دي طبعا معروف انها بتاعتك انتي، عايزة تزودي سكر ماشي، عايزة تقللي ماشي، براحتك زي ما تحبي. انا كده ضفت السكر وهقلبه. وبعد كده عندي كوباية من اللبن، حاطة فيها معلقة ونص من النشا. انا مش هزود نشا لان المكرونة اوريدي عندي نزلت النشا بتاعها في اللبن، فانا مش لو حسيت انها عايزة نشا اكتر زودي. بس انا بالنسبة لي كده المقادير دي ما طلعت معايا مظبوطة جدا. حطيت كوباية لبن عليها معلقة ونص من النشا. وطبعا اول ما ننزل بالنشا نقلب طبعا باستمرار. واخر حاجة عندي بقى هحطها وهي الفانيليا. الفانيليا بحطها في الاخر عشان تفضل ريحتها عندي في العزيزية. ما بحبش احطها في الاول، لان لو حطيتها في الاول ريحتها هتروح، مش هتحس بطعم وريحة الفانيليا في العزيزية. طبعا اول ما نلاقيها بقبقت كده بقى وبقللت كده زي ما احنا شايفين كده بالشكل ده، اول ما تطلع فقاقيع كده نعرف ان النشا استوت خلاص في العزيزية. طف عليها بقى، وعندي صينية بقى مدهونة سمنة، وننزل بالعزيزية بتاعتنا في الصينية ونسيبها لما تبرد تماما. اول ما تعمل طبقة كده وقشرة كده على الوش نعرف انها كده بردت. هبتدي بقى بعد كده هدهنها سمنة، وهدخلها الفرن على الشواية. ما بنولعلهاش الفرن يا جماعة من تحت، العزيزية بنولع لها الشواية فقط. شايفين الفرشة ما شاء الله اصلا بتمشي عادي خالص على وش العزيزية بتاعتي، لان انا سبتها لما بردت وعملت طبقة، ودي اهم خطوة. لو دهنتها سمنة وهي لسه ما بردتش هتبص تلاقيها كلكعت منك في بعضها. هنحطها بقى على الشواية تحت الشواية، وبعد كده هنطلعها من الفرن، نسيبها برضو على الرخامة لما تبرد خالص، وبعدين ندخلها التلاجة، نسيبها لمدة ساعة بالكتير، وبعد كده نبتدي نطلعها ونقطعها. هي كده خلاص انا طلعتها من الفرن ودخلتها التلاجة وبردت معايا تماما. هبتدي بقى اقطعها مكعبات كده صغيرة.
وهوريها لكم حبايبي بيبقى شكلها بقى عامل ازاي. طبعا كل ما تسيبها وقت اكتر بتمسك وبتبقى جميلة. شايفين يا حبايبي شكلها ما شاء الله جميلة جدا. اتمنى تكون وصفة النهاردة عجبتكم. اشوفكم على خير في فيديو جديد. كان معاكم نورة وليد. اترككم في رعاية الله وحفظه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.